بس تعرف بقى يا زينهم، انا مبسوطه قوي، دي السناره غمزت. رجعوني عليك لأيام اللي راحوا، علمونا ندم على الماضي وجراحه. اللي شفته قبل ما تشوفك عيني هي. لا كفاءة بالطبع، قومي بقى صب لهم الشاي، زمانه غالي. يلا عينيا. تسلم عينيني الجميل. انت عمري اللي ابتدى بنورك صباحه، ابتدى بنورك صباحه. انت عمري. الله يا نعناع، الله، فوق الفظيع فوق الفظيع. ايه ده؟ مالك، في حاجة يا بوسي ولا ايه؟ انتي بتعيطي يا بوسي؟ تلاقيك سمعتها عود يا نعناع. الله، هي عيطت من العود؟ اصلها كده يا نعناع، كل ما تسمع عود تعيط. انا اسفة، حاولت اخبي، بس اصل العود في مشاعر فوق الفظيع. يا على احساسك، يا على احساسك. انا بقالي كتير ما شفتش انسانة حساسة زيك كده. خلاص انا بقيت عادي. ولسه هو انت شفت حاجه؟ والله على كده يا بوسي بقى، انا خاف اسمعك مره كمان جه تسرق مني ولا حاجه. لا مؤاخذه في السؤال يا انسه بوسي، انت بتدرسي ولا خلصتي دراسه خلاص؟ بوسي يا اخويا ممرضه في الاسبيتاليا. الله الله، ملاك من ملائكه الرحمه طبعا. ما هو الإحساس العالي ده لو ما كانش عندك، أمال يبقى عندي مين لمؤاخذة؟ بعد إذنك يا أخويا، ولو فيها قلة أدب، ممكن بوسي تقعد معانا يومين بس، لغاية ما تشوف لها شقة في اسكندرية، أصلها من طنطا واتنقلت اسكندرية. يومين بس؟ بوسي تقعد معانا العمر كله، تنور وتصرف. يا سلام، إحنا نطول ملاك من ملائكة الرحمة يعيش معانا في البيت، على الأقل تطرد الفياطين اللي موجودة هنا. كده وهو بيخبط في الصخر، كنت بفتكر دايما هل في يوم من الايام حد هيقدر يحبك يا نعناع بعد ما تعميت. بس لما شفتك بقى دلوقتي وحسيت بيكي ومسمعاني بقى صوت الميه كده وهي بتخبط في الصخره، يا سلام يا سلام يا بوسي، حاسس ان الدنيا كلها ملك ايديا. عارفه يا بوسي، كان عندي احساس من زمان، من ساعه ما تعميت، اني مش هلاقي حد كده يحبني ويتجوزني ويستحملني. مش عارف ليه لما عرفت كمان انك ممرضه وملاك من ملائكه الرحمه، حسيت انك انت اللي هتبقي ام عيالي. بوسي، لو حاسس ان انا مضايقك يعني، او انت متضايقه من ان انا ماسك ايدك يعني، قولي لي سيب ايدي. بس انا حاسس ان انت مبسوطه ان انا ماسك ايدك. الوقت عدى بسرعه.
خلاص يا بوسي هتسيبي البيت وتمشي بعد ما اتعودت عليكي. خلاص بقى يا نعناع ما تخلينيش اعيط. بعد ما ارتاحت روحي ليك وعرفت طعم الدنيا بيك نسيت خلاص وما قلت لي انا اعمل ايه؟ تنساني ليه بالله عليك؟ ولا قلبي حياته وروحه فيك، وازاي هيجي له حبيبي نوم لو مش لاقي؟ خلاص بقى يا نعناع، انت عايزين تشوفني هنا بعيط كده في الشارع؟ مع السلامة يا بوسي، مع السلامة. هتوحشيني، خلي بالك من نفسك يا بوسي. وانت كمان يا نعناع. بوسي بوسي، بقولك لو احتجتي اي حاجة يا بوسي اوعي تترددي لحظة واحدة انك تكلميني او تتصلي بيا. حاضر يا حبيبي. نعناع بوسي، خدتيني في حاجة ولا ايه؟ مش قادر اسيبك يا حبيبي. ما تعذبنيش، ما تعذبنيش اكتر ما انا متعذب يا بوسي، حرام عليك. نعناع بوسي بوسي، ما استحملت استحملت في اللحظة. دعواتك استجابت لي يا طهرة، أخيرا لقيت بنت الحلال اللي هتجوزها، من عيلة محترمة محتسمة. نفسي تكوني موجودة معايا في اللحظة ديت يا غالية، نفسي تكوني موجودة.